هنعمل النهاردة وصفة ممتازة تجمع ما بين تفتيح البشرة وتقليل التجاعيد والخطوط. ماسك متكامل 2 في 1. ما تنسيش اللايك والمتابعة عشان كل جديد يوصلك. هنجيب معلقة من النشا بيقشر البشرة، بيزيل الخلايا الميتة، بيقلل الدهون الزيادة، بيصفي البشرة، بيفتح. النشا بنستعمله للتفتيح والتبييض الفوري. هنحتاج حوالي معلقتين من عصير الطماط او اكتر لغاية ما يتكون معانا كريم. الطماط جواه احماض طبيعية بتساعدنا في تقشير البشرة وازالة الخلايا الميتة. كمان بيساعد على تفتيح البشرة وتبييضها، تقليل الخطوط والتجاعيد. مفيد للبشرة الدهنية، بيقلل افراز الدهون الزيادة، بيصغر المسامات الكبيرة. منظف عميق للبشرة، بيزيل الشوائب، فبيخلي البشرة اكثر اشراقا طبيعية. قبل ما تحطي الماسك تكوني منظفة وشك ورقبتك كويس. تفردي الماسك على الوش والرقبة زي ما قلنا، اي ماسك يتحط على الوش يتحط على الرقبة عشان ما يحصلش فرق في اللون، ما تبقاش رقبتك مليانة تجاعيد ووشك مشدود. كمان الرقبة محتاجة المزيل للتصبغات، مخفف للتجاعيد. هنحط معلقة من مية الورد. مية الورد بتخفف التجاعيد، بتقلل من تهيج البشرة، الاحمرار، بتفتح مع الاستعمال المنتظم ليها، بتصغر المسامات الكبيرة. مية الورد لوحدها ينفع تستعمليها كتونر للبشرة مرة الصبح ومرة بالليل. هتحطي الماسك على بشرة نظيفة، وش ورقبة، تسيبيه من 10 ل15 دقيقة، وبعدين تغسليه بمية فترة، بعدين مية باردة عشان تقفلي المسام. تكرري الماسك من 2 ل3 مرات اسبوعيا براحتك.